كنت مبسوطة كتير إنه وزني نزل، بس بنفس الوقت أي حدا بيشوفني بيقول لي وجهك تعبان، فيك شيء. شفت الدكتورة ميريلا فقالت لي إنه وجهك محتاج ل fillers، face contouring. متحمسة كتير أعمل ولشوف ال before and after. شو هالتكساس الحلو عن جد.